هلا امتانيتك انا يوم. يلا عيني يمه وليدي يلا. دي يلا يما، بس اوصل لك راح ان شاء الله اجيكم. 4 ساعات هيك راح نوصل. يلا يما. تفضل يا زاير، تفضل، تفضل يا زاير، تفضل يا زاير. مهدي اخوي، شنو السالفه؟ امك وين صارت؟ شوف انها خابر، شوف شلون. هذاك 22 خويا مهند، هذيك امي، امشونا. زين اجت امه، عندي حكي وياها، لازم احكي ويا امه. غزل، ليش وقفت ما تمشين؟ اي جيت جيت. يما شلونك؟ قواك الله على التعب. يما هذا اجى مهند وجت مرته وياي، ولازم احنا نضيفهم اليوم. هلا يمه، هلا يمه، تفضلوا طبوا، شربوا ماي، ارتاحوا، تغدوا. هلا يمه، هلا بيكم، يستاهل ابو عبد الله. طب يوم ارتاحوا، طبوا غزوله يوم. هلا بعد قلبي، شلونك؟ اخبارك خالك؟ الحسين يحفظك ان شاء الله، فدوى لقلبك، كل الهلا. طبعا ايش قد متمنيه اشوفك. حبيبي.